بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا اول فيديو لنا من المزرعة. كيف ما كتشوفوا هنا يلا وصلنا، هبطنا الكتاكيت ديالنا، حطينا لهم شوية ديال الماء. كيف ما كتشوفوا راهم فرحانين، زعما الحمد لله الاجواء جميلة والطبيعة، ويعني داكشي اللي كيبغي الدجاج. للاسف طرات واحد الحادثة، يعني فقدنا جوج ديال الكتاكيت، منهم هذاك الكتكوت اللي كنت عالجت من قبل، اللي كان يعني ما بقاش كيخاف مني ولفني، كان توفى لينا، وواحد كتكوت اخر، بجوجهم دجاجات. الحمد لله، يعني كان خطا ديالي انا انهم تخنقوا في الطريق ما بين من المدينة لهنايا، كانوا تخنقوا والحمد لله. المهم يعني هاد التحول هذا كان يعني شوية صعيب بالنسبة ليا باش تسمح في المدينة والخدمة ديالك، وتخلي الخدمة ديالك على انك باش تبدا المشروع ديالك ديال تربيه الدجاج في العروبيه. يعني كان اختيار ماشي سهل، كان صعيب شي شويه، ولكن يعني الحمد لله، نتمنى الله يوفقنا في هاد الاختيار هذا. فكيف ما كتعرفوا يعني الحياة في المدينة ماشي هي في الباديه، بالخصوص يعني في هاد المنطقة اللي حنا فيها، يعني ما كاينش الضوء، ما كاينش الماء، يعني من بزاف ديال الحوايج غادي الواحد يفتقدهم اللي كانوا عنده في المدينة حاجة عادية ومتوفره يعني بسهوله. والهدف ان شاء الله من هذا المشروع هذا هو تربيه الدجاج بهدف انتاج اللحم وانتاج البيض البلدي طبيعي 100% بدون يعني مواد كيميائيه، بدون مضادات حيويه، يعني بالاعتماد على الحبوب فقط. نتمنى الله انه يقدرنا باش ننجحوا في هذه الفكرة هذه ونعتمدوا فقط بالحبوب والرعي الحر. يعني هذه هي الفكرة ديالي انايا في هذا المشروع هذا، يعني الاعتماد على الرعي الحر. البداية هي راه يعني بدينا بقطيع صغير، واخا يعني من 2017 وانا كنربي الدجاج، ولكن باش كتربيه مرة انت في البيت، مرة انت في كراج، يعني ماشي يعني داكشي اللي كنا كنطمحوا ليه. ولكن هاد الساعة الحمد لله حنا دابا تحولنا للمزرعه، وغادي تكون ان شاء الله بداية جديده. نتمنوا الله يوفقنا، ونتمنوا هادشي اللي كنديرو انه يعجبكم وتلقاو فيه يعني محتوى زوين ومناظر زوينة وطبيعيه، ونقدموا افادات ان شاء الله، وحنا كاملين كنتعلموا، يعني حتى واحد ما تزاد معلم. فان شاء الله يعني الحاجة اللي غادي نعرفها او لا اي نصيحة ولا اي حاجة اللي غادي نقدر يعني نفيد بها اي واحد، راه غادي نشاركها معكم. وكان معكم اخوكم نور من مزرعة نور. نتمنى انكم الى عجبكم هادشي اللي كنديرو انكم تدعموا القناة بالاشتراك وتضغطوا على زر like، ومشاهدة ممتعه.